هسه لو تجيب نوري سعيد وتسويه چايچي مو مشكلة، لأنه سياسي، وأي سياسي مهما كان يكون چايچي لواحد اللاخ مخفي، وها هو أبو الملفات أثبت ذلك. أما أنه تجيب الجواهري وتسويه چايچي للسياسي، هذا شيء مؤلم. الجواهري لسان العراق، العرق العريق، شاعر الثورة، يحكي عن ألم الفقراء والصوت الذين لا يسمع صوتهم. تجيبه تسوي چايچي لسياسي، شيئا حقا مؤلم. مع كل الاحترام للذين يعتقدون إنهم عملوا هذا الشيء من طرف الفن، لكن أنا بصراحة أرى هذا الشيء مؤلم. ما رأيكم أنتم؟